الحمد لله الذي كتب العز والتوفيق لمن أطاعه واتقاه، والذل والهوان على من خالف أمره وعصاه. أحمده سبحانه حمد المقر بفضل مولاه، وأشكره وخيره سابغ على من تولاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا فوز إلا في طاعته، ولا غنى إلا في الافتقار إلى رحمته. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه. أما بعد، فاتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى، وكونوا ممن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. ضيوف الرحمن، لقد مضى موسم من أعظم المواسم، وانقضت أيام الحج بما فيها من المنافع والمغانم. فيا من لبيتم النداء، هنيئا لكم هذا الاصطفاء، فقد جئتم من أقطار قاصية وأمصار نائية، وفدتم على الله وفودا إثر وفود، ووقفتم على بابه حشودا تلو حشود، تعظمون الحرمات والشعائر، وتلهجون بالتوحيد في المشاعر. فهنيئا لكم على التمام وما آتاكم الله من الفضل والإنعام. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. واعلموا رحمكم الله أن أمارة الحج المبرور وعلامة الرضا والقبول المداومة على طاعة الله والثبات عليها، ولذا كان الثبات على دين الله مطلب أهل الإيمان وعدة ذوي الإحسان، فهو الحصن الحصين والركن الركين والصخرة الراسخة في وجه العواصف، والجبل الأشم أمام السيول الجوارف. به تصان الفطر من الانحراف، وتحمى العقول من الانجراف، وتحفظ القلوب من التقلب والانصراف. أيها المؤمنون، إن الثبات على الدين وصية الله تعالى لنبيه ومصطفاه ورسوله ومجتباه. قال جل في علاه: فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقلت: يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ فقال: نعم، إن القلوب بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. رواه الترمذي. ولقد بين الحق سبحانه أن الثبات نعمة تمنح لأهل الإيمان في الدنيا وفي الآخرة، فقال: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. فأهل الثبات صدقوا فصمدوا، واستقاموا فما زاغوا، فاستحقوا بفضل الله أن تتنزل عليهم الملائكة بالبشرى عند الممات لتطرد الخوف والحزن عنهم، وتبشرهم بالفوز العظيم والنزل الكريم في جنات النعيم. قال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه: هم الذين لم يشركوا بالله شيئا ولم يلتفتوا إلى إله غيره. معاشر المسلمين، إن للثبات أسبابا، من قام بها أدرك بإذن الله بغيته ونال منيته.
فثبته الله على الهدى وعصمه من الزيغ والردى. وأعظم تلك الأسباب تحقيق التوحيد والاعتصام بالله والاستعانة به. قال تعالى: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. ثم التمسك بكتاب الله وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام دراية وفهما وعلما وعملا. فقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أمته بهذا الأصل العظيم فقال: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة نبيه. رواه مالك. فمن استمسك بهما فلن تزل به الأقدام ولن تضل به الأفهام ولن تخطفه الشبهات ولن تفتنه الشهوات. قال سبحانه: قل نزله روح القدس من ربك ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. وإن من مقومات الثبات على دين الله لزوم منهج السلف الصالح وفهمهم. فعن العرباض ابن سارية رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. رواه أبو داود. فالزموا غرزهم واسلكوا نهجهم واصدروا عن ورثتهم من العلماء الربانيين وافزعوا إليهم لا سيما عند نزول الملمات وتوالي الشبهات، فالعلماء معالم الهدى ومصابيح الدجى. ومن أعظم أبواب الثبات دعاء الله تعالى وسؤاله الثبات على دينه حتى الممات. فمن دعاء أهل الإيمان كما جاء في القرآن: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ومما يعين على الثبات المداومة على ذكر الله تعالى، فإنه الحبل الموصول والزاد المأمول. فلقد قرن الله الذكر بالثبات في أشد المواطن وأصعبها وأحلك المواقف وأخطرها. فقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ومن أسباب الثبات على دين الله ملازمة الصحبة الصالحة. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. رواه الترمذي. ومن أسباب الثبات أيضا ترك المعاصي والسيئات ومفارقة الذنوب والخطيئات. فعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه. رواه أحمد. فالثبات يا عباد الله، فالثبات يا عباد الله، فما أبهى الطاعة إذا تلتها الطاعة، وما أجمل الحسنة إذا لحقت بالحسنة. ويا حسرة امرئ نقض ما أبرم وهدم ما بنى. قال جل وعلا: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. وقال الحسن البصري رحمه الله: ما جعل لعمل المؤمن أجل دون الموت. ثم تلا قول الله عز وجل: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله مقلب القلوب والأبصار، والصلاة والسلام على نبينا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأطهار. أما بعد، حجاج بيت الله الحرام، ضيوف الرحمن، تقبل الله حجكم وسعيكم، وأعاد الله علينا وعليكم هذه المواسم المباركة أعواما عديدة وأزمنة مديدة. وجزى الله ولاة أمرنا
عن الحرمين الشريفين وقاصديهما من الحجاج والمعتمرين والزوار خير الجزاء، وجعل سعيهم مشكورا، وكتب لهم الأجر موفورا، وأمدهم بالعطاء الجزيل والثواب الجليل. فإن مما يثلج الصدر ويبعث على الاعتزاز والفخر ويستوجب الثناء والشكر ما تقوم به القيادة الرشيدة في هذه الدولة المباركة من جهود عظيمة محمودة وأعمال جليلة مشهودة أثمرت بتوفيق الله نجاحا عظيما لموسم الحج في هذا العام في سلسلة نجاحات متتابعة لمواسم الحج عاما بعد عام. أدام الله على بلادنا المباركة هذا الشرف العظيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل من الحجاج، اللهم تقبل من الحجاج، واجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا. اللهم اجعل سفرهم سعيدا وعودهم حميدا، واجعل دربهم درب السلامة والأمان. اللهم إنا نسألك التوفيق والسداد لإمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان وولي عهده الأمير محمد بن سلمان. اللهم اجزهم عنا وعن البلاد والعباد وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. اللهم انصر رجال أمننا وجنودنا على ثغورنا، واحفظهم بحفظك، وتولهم بعنايتك، واكلأهم برعايتك، واجزهم وجميع من شرفهم الله بخدمة ضيوف الرحمن خير الجزاء. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي كل مكان. اللهم احفظ المسجد الأقصى واجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.